هذا الفيديو هذا القراءة ديال سعيد زدوق من بعد المباراة الكارثية ديال المنتخب الوطني المغربي ضد فرنسا. تابع الفيديو. الفريق الوطني المغربي توقفت مسيرته في ربع نهاية كأس العالم أمام المنتخب الفرنسي من بعد ما انهزم ب2-0، وهي نفس الحصة اللي انهزمنا بها أمام المنتخب الفرنسي في نصف نهاية كأس العالم بقطر. طيب، الفرق بين المقابلتين فرق شاسع. علاش؟ لأنه هذه المقابلة هذه يمكن نقول بأنه ما كناش حاضرين فيها بتاتا، ولكني خلينا نشوفوا المنطلق ديال المقابلة. المنطلق ديال المقابلة هو أن الفريق الفرنسي لعب بالكامل العناصر ديالو باستثناء تشواميني اللي مصاب، ولكن جميع العناصر كانت حاضرة، والإمكانيات اللي تيلعب بها الفريق الفرنسي كانت حاضرة وغنرجع ليها. بالنسبة للفريق الوطني المغربي لقينا تغييرات. لما تيدخل أنس صلاح الدين بمعنى أنه تياخذ الجهة اليسرى، لما تيدخل إلى جانبه أيضا المزراوي بمعنى المزراوي يدخل وسط الميدان وسط الدفاع، بمعنى هذه لأول مرة المزراوي سيشارك في وسط الدفاع، هو لاعب منذ البداية، سبق له دار هذه العملية في آخر مقابلة ضد هولندا، ولكني كنا لعبنا يعني مدة طويلة. الآن تيدخل كقلب دفاع إلى جانب ديوب. إضافة للتغيير اللي وقع آخر هو دخول الطالبي. الطالبي، دياز، الخنوس، ما عرفناش شكون فيهم كل فين تيلعب. يمكن معروف تيلعب دياز في الجهة اليمنى، ولكن الخنوس والطالبي يعني ما ظهرش شي واحد على الأقل بحال اللي كان تيدير السيباري، أنه تيمشي يتقدم شوية عند المدافعين باش يعني يشوش عليهم كما تنقولوا في الكره، او انه يخلق لهم واحد النوع من المتاعب. لقينا بان صليبه وايباميكانو لاعبين مرتاحين، ما تمسان ما مقلقهم حتى شي واحد، تيخرجوا بالكرة وقت ما بغاو، تيساهموا كاع في الهجوم، وبالتالي حنا كنا فقط راجعين للوراء وخلينا الكره للفريق الفرنسي. الفريق الفرنسي مع البداية تحولوا ديال الفرص، لولا الحارس بونو لا افتتحوا الحصة ديال التسجيل منذ البداية، راه يلا عاد بدينا. المشكل هو انه حنايا بديت اولا ما دخلناش في المقابلة بشكل جيد، التميرات ديالنا ما كانتش مضبوطة، تنضيعوا الكرات بزاف، اخطاء واللي كان تباني عليها ديدي دوشون، لانه قال بانه الفريق الوطني المغربي عنده امكانيات وعنده بين عد المزايا ديال الفريق الوطني، ولكن ايضا قال بانه لاعبين تيضيعوا الكرات، وهذا التضييع ديال الكرات هو اللي جابوا لنا ضربه جزاء. ضاعت الكره لحكيمي، وحكيمي انت عندك مبابي سريع بينك وبينه تقريبا 40 متر، وضاعت لك الكره، وبالتالي مشى وانفرد وحصل على ضربه جزاء، ومن حسن الحظ انه بونو نقد المرمى ديالو. نفس الشيء بوعدي بغى يراوغ، داو الكره مشى بها الدوي رماها للشباك وتدخل عاوتاني بونو نقد الموقف، بمعنى انه الشوط الاول كان بامكانه يكون منتصر الفريق ديال الفرنسي يكون منتصر. باش نرجع للفرنسي اللي قلت بانهم عارفين اش يديروا، انه حنا قلنا بانه اللي تيكون عنده ديمبيلي ومبابي واوليزي هادو لاعبين سراع تيبغيو المساحات، ولكن الا ما لقاوش المساحات تيلعبوا لعب اخر. شنو هو؟ هو القطف من بعيد، ولاحظتوا بانه حتى الاهداف جاو من بعيد. علاش؟ لانه الفريق لما تيكون داير الدفاع وما خليتولوش المنافذ لا من الجهة اليمنى ولا من الجهة اليسرى ولا يديروا عملية ثنائية، تيقلبوا انهم يقطفوا المرمى، ولكن القطف ماشي عشوائي، بحيث انه يلقيتي الفرنسيين تيلعبوا بالكرة وتيهيئوا حتى تيجيبوها لواحد اللاعب اللي تيكون عنده واحد يعني تتبان له المرمى، ما تيضربش الكره وعنده قدامه 6 و7 ديال اللعابه، تيهيئوا وحده مشات في العارضة، وحده دخل الحارس، وحده مشات مجنبه. اذا الشوط الاول ما دخلناش في المقابلة بتاتا، ما هددناش المرمى، ما وصلناش للمرمى، ما قدمناش للمرمى، وبالتالي فالتعادل 0-0 كنا تنقولوا بانه الفريق الوطني كان محظوظ، ويمكن الشوط الثاني غتبدل المعطيات، الفريق الفرنسي غيهاجم وحنا غنلعبوا الحملات المضادة. ما كانت لا حملات مضادة ولا والو، بقينا ترتكبوا نفس الاخطاء. انا بصراحة تيبان لي بانه يعني ضعنا في المزراوي كفي الجهة اليسرى، انه على الاقل. كان تيفتح الطريق. ماشي غنقول بانه راه هذا هو السبب الوحيد، ولكن راه كان عندنا مشكل لانه اللاعبين ديالنا ما كانوش يمروا كره بيناتهم. كان اكثر من هذا، ما حسيناش بواحد الحيوية عند اللاعبين، بحيث انه لما تتاخذ كره اي لاعب ما تيلقاش عنده الخيارات، لانه اللاعب اللي تيكون شاد الكره شكون اللي تيعاونو؟ تيعاونو التحركات ديال اللاعبين. حنا اللاعب اللي عنده الكره هو اللي تيقلب كيفاش يخرج من الضيق باش يعطيها لشي واحد. اذا ما كانش شي لاعب اللي غنقولوا كان يعني باين، لا كانوا لاعبين. يمكن بوعدي من البرازيل اللي دار مقابله كبيرة حتى طلعت الاسهم ديالو من ذاك الوقت، يعني ما واصلش، يعني مباراة بعد مباراة حتى وصلنا لهذه المباراة اللي ما كانت تقريبا كان فيها غيب. ماشي غير هو، انا تنقول راه تقريبا نعتبر انه ماشي كل شيء غايب، ولكني كاين اللي غايب وحاضر، ولكني باش نقول شي واحد حاضر باستثناء بونو هو اللي كان. اذا الشوط الثاني بقينا بنفس الاسلوب، الدقة 60، الهدف اللي سجل كره غير ضائعة، ما كانش لعب جماعي، مبابي ما تخليلوش المساحات، ديوب بلاصة اللي خصو انه يعني يشدوا الماء، يشد يعني كما تنقولوا يعني يفرق رجليه باش يشد المنافذ، جمع رجليه خلاه دازت الكره تسجلت، ما عنده ما يدير بونو لانه ضربها بدقة. نفس الشيء اللي دار ديمبيلي حتى هو خارج منطقة الجزاء، بحيث انه جوج ديال اللعابه تيصنعوا اللعبة ويصنعوا الهدف، يعني بلا ما يكون هناك لعب جماعي. اللعب الجماعي اللي داروا راه ضاعوا فيه مجموعة من الفرص. اذا انا بالنسبة لي الفريق الوطني المغربي اليوم ما كانش حاضر في المقابلة. خاصنا نميزوا ما بين انه وصلنا لربع النهائي، لانه كيف ما قلنا دابا ربع النهائي شكون اللي غيقلقنا؟ حيت حنا كان الطموح ديالنا كبير، واللاعبين والمدرب وكل شيء المكونات ديال الفريق يعني خلاونا نثيقوا. المباريات اللي لعبنا يعني كل مقابله تناخذ فيها الجانب الايجابي وتنقولوا الا جمعنا هذا الشيء هذا ممكن نمشيو بعيد في كاس العالم ولما لا نفوزوا. ولكن لقيت بانه باش يمكن لك تجمع الحسنات ديال جميع المقابلات شيء صعب، لانه الشوط الاول ديال البرازيل مع الشوط الثاني ديال كندا مع امتلاك الكره ديال هولندا مع ذاك الرومونتادا ديال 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 المقابلة ديال اربعة ديال هايتي، فتيظهر لي باش يتجمعوا شيء صعب. اليوم كان كل شيء غايب، كل شيء غايب، ما حضرش في هذه المقابلة، وهذا هو اللي غادي ماشي غادي يشفع، حيت صعيب. لو لعبنا مقابله بمستوى عالي جدا وخسرنا كانت تكون الامور مقبولة، ولكن صراحة لما الفريق الفرنسي كان رابح وما حسيت بانه ما قديناش اننا نخنقوا الفريق الفرنسي، لانه باش يمكن لك تلعب على التاهل لنصف النهاية او تلعب في مستوى الكبار، الفريق اللي تيكون خاسر وما مسيطرش في المقابلة تيبين بانه الفريق الاخر كان اقوى منه. وبالتالي اليوم الفريق اللي كان هو فرنسا، وفرنسا راه ما كانوش في احسن الاحوال ديالهم، يعني راه غير حنا اللي ما كناش تقريبا حاضرين في المقابلة، غاب عندنا كل شيء. داروا تغييرات حتى شي حاجة ما ظهرت، تغييرات استمرينا بنفس المنوال. دخل رحيمي امرابط مكان الخنوس وبوعدي، دخل الوحيدي مكان صلاح الدين، جاسم بلاص دياز، السباعي مكان الطالبي. يعني درنا تدوير باش الناس تشارك في المباراة ديال ربع نهائي كاس العالم. فصراحة هذه مقابله اللي نقول بان المنطق تحترم فيها، منطق تحترم. علاش؟ لانه واخا كانت عندنا حنايا ذاك الرغبة ان نمشيو بعيد، ولكن كنا تنقولوا انه الفريق الفرنسي عنده لاعبين كبار، وبالرغم من ذلك في مثل هذه المنافسات تنخليو بانه الفريق ديالنا حتى هو عنده الامكانيات، وان كان داخليا تنحسوا بان الفريق الفرنسي عندهم امكانيات كبيرة، ولكن تنقولوا لا حتى حنا عندنا امكانيات. اليوم بانت على ارض الواقع على انه الفريق الفرنسي كان افضل. عذبوا الفريق ديال باراغواي انتصروا عليه غير بواحد 0. حنا يمكن سهلنا الامور، فحنا يمكن درنا اول قذفه حتى الدقة 81، وهذا شيء ما يعني بالنسبة للفريق اللي كان عنده طموح انه يمشي بعيد. فتيظهر لي اليوم مقابله ما حضرناش فيها، وخاصنا يعني نشوفوا الشيء الايجابي ماشي من المقابلة. المقابلة ما كانش فيها ايجابي، غنحطوا هذه المقابلة، نحطوا جميع المقابلات ونديروا دابا الوقت ديال ال bilan هذا الكاس العالم. كاس العالم المغرب مشى ربع النهاية، مقبول، نتيجة مزيانه. العام اللي فات او الدور اللي فات كنا في نصف النهاية، خسرنا مع فرنسا ب2-0، عاوتاني مع فرنسا خسرنا ب2-0 في ربع النهاية. نعتبروا بانه ربع النهاية نتيجة مقبولة بالنسبة للمنتخبات عاد بغات تدخل دائرة الكبار. ولكن المردود ديال اليوم غيوضع تساؤلات كثيرة حول التدبير ديال المقابلة، حيث اللاعبين اللي اداو مباريات الاولانية بشكل افضل هما نفس اللاعبين. واش غنحصروها غير في المزراوي من بعد ما مشى للوسط، يعني وقع واحد التاثير على المنظومة ديال الفريق؟ واش غنقولوا بعد ما دخل الطالبي حيت ما كاينش شي الصيباري اثر على الفريق؟ فهاد او حيت ما كاينش شي الزلزولي. هاد الامور كلها خصها تحط ونعرفوا شنو اللي خلانا نأديو مقابله بهذا المستوى هكا. اذا كان الفريق الخصم هو اللي رغمنا فغادي يرغمنا، ولكن على الاقل تكون عندنا امكانيات نديروا تميرات. حنا تنقول اللاعبين كانوا ديالنا رجليهم تحس بانهم تقال، وما كانتش حتى ماشي غادي نقول الرغبة، ما نعرف واش ما غنهضر على الطقس، انا ما حاضرش، ما عارف شيء بانه الامور ديال الطقس او الامور ديال استرجاع الثروة البدنية عندها تاثير. ولكني التساؤل ديالي بحال اي مواطن تيشوف بان الفريق ديالنا ما كانش حاضر، يعني خاص الجواب علاش ما كانش حاضر الفريق الوطني، علما بانه ربع النهاية، باش ناكدوا عليها باش ما تسماش بانه رحنا في ربع النهاية وتنتقدوا الفريق، لا، تنتقدوا الاداء. اما الوصول الى ربع النهاية فهي نتيجة ايجابية. على كل حال توقف المسار ديال الفريق الوطني المغربي في هذه المقابلة اللي خرج منها اسم واحد هو بونو، اللي يعني خلى النظرة اللي عند الناس عند بونو زاد تاكدت في هذه المقابلة، بوحدو اللي كان في هذه المقابلة هذه تصدى لضربه جزاء، يعني اخر يعني وساهم باش تكون الحصة غير 2-0، لان كنت سجلت ذاك ضربه جزاء او كنت سجلت الكره الاولانية ديال اوباميكانو اللي ضربها بالراس وردها بونو، كنا نكونوا امام نتيجة اللي ما كنا شيء غادي نقبلوها، وان كان حتى هذه راه ما قبلنا شيء. على كل حال مسار ديال ربع النهاية نهنيو اللاعبين بذلوا مجهود كما كان الحال، ولكن المقابلات يعني الاخيرة شنو خانهم الله اعلم. يعني انا اكيد بانه اللاعب ما يكونش عاجبهم الحال، ولكن غيتحملوا مسؤولية او يتحملها المدرب في العرض اللي قدمنا، فتتوقف المسار. ولكن المسار ديال الفريق الوطني سيستمر، نحن مقبلون على منافسات اخرى، اقصائيات كاس افريقيا وطبعا كاس العالم القادمة ان شاء الله كاينه في المغرب. نتمناو دائما التوفيق للفريق الوطني.